اللي طحت على راسي يا خو. لا، ما كنتش ما أنت طحت كنتش. على راسي. كان ديدين، كان ديدين، كان ديدين. تغاشيت même ديدين، خطره طحت غاشا، حبوا يديروا به هدا، انت قلت لهم واحد ما يتوجه. نهار طاح لكم في الكليب 333. انا هذاك انا. آه، انت اللي تبوشقت. انا اللي عكست الحكايه. واللي كان معايا قال لهم واحد ما يمسو. اسمع اسمع، تبعني، نسيت وش حنا في الشط كنا مكونين. نطرد خاوتي، نحكي كارانتيطا، نحكي هكا كارانتيطا، les gendarmes جاو كارانتيطا، طحت على هذه قريب مت. كنا مكومبين بلا بحر، كنا مكومبين بلا بحر، وكانت عندنا طاقة فيها دروج، نخرجوا نحطوا رجلنا على شكاره ciment، ومن ذاك نخرجوا على الدروج، ça dépend، فاهم؟ l'essentiel هذا يا قال لي هذا ثاني ما celui qui choisit pas، قال لي حبيبي راني داخل ال salle de bain، انا عبالي حيدوش، لقيته مكركر موشا بالي مربوط من الفوق طون trois tours. ما يحلمش، ما يحلم حبيبي. راني مرتحت شويه، لا لا، راك ارتحت اكثر من اللازم. روبوزيت روبوزيت روبوزيت، قاود انت شقراط، قاود انت درت لي 60,000 هدف في دقيقه، vrai نخلف دوك. لا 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 لا، كان روبوزيت بزاف يا اخو. انا نحكي لك حكاية ما كنتش فيها انا، كان فيها لا. لا لا، انت مرحي، انت على بالك واش كاين، نعطيك les détails دابا واش كاين. انت كنت تعرف les détails بالبوتة، بصح كاينه حاجة دلالي. يا اخو نفذ الاحكام سلايس، شكرا زومبي ديكا. كبير دوك كبير، شحال عندك؟ اروح، شحال عندك؟ يا اخو معلاش ما فهمتش. خلاص مش عندك، اصبر دوك نوري لك. انت كبير، ما كاش cadeau، ما un cas cadeau قود. انا عندي اكثر منك، عندي deux cas، نفذ قود نفذ. انا عندي deux cas كاع cadeau، انت عندك انت un cas cadeau، نفذ، هاي تفضل انت مقود. خلاص غدوه ان شاء الله ما نلعبش، ما كاش احكام، غدوه ان شاء الله. كيف ما كاش احكام؟ قود تهرب لي. يا اخو ابو حابب فيها اسبوع. انت افونسيت لي اسبوع هذا الاحكام ابو مع ابو حابب فيها زعما تخلف. اسمع، مهم يا اخو، خلاص سمح بيناتنا، راه تقوص واسمك دوك، ما تبداش تطلق روحك. غدوه ان شاء الله يا ان شاء الله اخو، السلام عليكم.